السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. اليوم جيتكم بواحد ال vlog جديد من مدينة الحسيمه، المدينة ديالي اللي عزيزه عليا بزاف وتتعجبني، وتنتمنى لاي واحد يجي يزورها وغادي تعجبو. جيتكم هنايا بواحد café restaurant اللي كاين مع البحر. الصراحة المنظر واعر، فيه واحد الجلسة اللي هي مزيونه بزاف، ونتمنى لاي واحد جا سياحة الحسيمه يجي يزور هاد القهوة هادي. الصراحة زوينة، المنظر فيها زوين بزاف. بغيت نشارك معكم هاد المدينة هادي، يعني نصور لكم شي حاجة اللي هي قليله في حقها. البحر ديالها اللي هو زوين بزاف. حاولت انني نشارك معكم هذا البحر هذا اللي فيه هذا الكافي هادي، وباقي ان شاء الله غادي ندير لكم فلوغات في بزاف ديال الشواطئ اللي خارج المدينة ديال الحسيمه. في هاد البلاصة هادي تيقولوا ليها صباديه، زوينة، وهاد الكافي هذا فيه واحد المنظر اللي هو زوين بزاف. ووريت لكم هنايا حتى المنيو ديالو، يعني تعرفوا شي شوية على الاثمنه اللي فيه. وبالنسبة لمدينة الحسيمه كما تعرفوا هي مدينة صغيرة ولكن مدينة زوينة، والشواطئ ديالها اللي هما زوينين بزاف وتيعجبوا اي واحد تيجي تيزورها، ما تيسخاش بها انه يمشي. هانتوما كما تشوفوا المن ديالها اللي صورت لكم، وتنتمنى ان هذا ال vlog هذا غادي يعجبكم، وباقي ان شاء الله فلوغات اللي هما كثار ان شاء الله من مدينة الحسيمه. هانتوما كما تتشوفوا هذا المنظر هذا واعر بزاف، اللي تيطلع على شاطئ كيمادو اللي تيعرفوه بزاف ديال الناس اللي تيزوروا الحسيمه، حيت جاي في ال centre ديال المدينة. شاطئ كيمادو فين كاين المرسى، واحد المنظر اللي هو زوين بزاف حتى هو من هنايا، وشاطئ اللي تيكون عامر وتيستقبل بزاف ديال الزوار. فهنا واحد المنظر رائع من الفوق.